بجد التوليفه دي من كتر ما هي جميله انا خدت ربع معاه وانا مروح البيت، لان بجد التوليفه كانت تحفه تحفه بجد يا جدعان. خدت 200 جرام من البن الاندونيسي الفاتح، هيظبطوا معاه الوش ويظبطوا معاه القوام بتاع القهوه، ومنهم يقللوا السعر شويه برضك علشان ما يبقاش السعر غالي قوي. 50 جرام من البن الهند الروبستا هيظبطوا معاه القوام وهيظبطوا القوام بتاع القهوه، يخلوا قوامها جامد جدا وما فيهاش اي ميه ولا صيصان. خدت 100 جرام من البن البرازيلي يظبطوا معانا الكريمه، خدت البرازيلي وسط عشان يظبطوا الكريمه وفي نفس الوقت يقللوا من نسبه المراره شويه والطعم يبقى حلو جدا. خدت كمان 200 جرام من الحبشي علشان الريحه بقى يا جدعان، الحبشي ده ملك الريحه، هيظبط الريحه معايا وفي نفس الوقت هيخلي الطعم كريمي قوي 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 كانك بتشرب كده حاجه طعم الشوكليت كده. خدت 20 جرام من الحبهان عشان هو كان عايزه تحويجه اساسيه، ما كانش عايز لعب في التحويجه. خدت له ورد وخدت له واحده من جوز الطيب، وقال لي انا عايز حاجه تديني طاقه برضك وباور، 3 عواد من القرنفل ونص عود من الجينسنج كده يديله طاقه ويظبط له الدنيا مع بعضه. قلب الكلام ده كله يا معلم وقفل دنيتك عشان انت النهارده هتشم ريحه ما شمتهاش قبل كده. ايوه هتشم الريحه في الفيديو عادي، تخيلها يا جدعان، تخيلوها. مش عارف تقولوا